خليني يا شباب أوريكم شو قاعد بصير برا هنا. في عندي شباب شغالين. هاي هي الفاير بيت ما انتم شايفين. صراحة طلع شكلها روعة. عندنا كمان هون الدرج، قاعدين بيسووا الدرج، وكمان حطوا هنا على السايد، بس لازم يعبوا جميع الفراغات هاي بكونكريت مثل ما انتم شايفين. الصراحة القعدة هون ورا شكلها طلع روعة.